افكار عن زيادة الدخل غيروا حياتي في شهرين بس بخطوات عملية. لو انت فتحت الفيديو ده دلوقتي علشان مستني حاجة معينة ان انا اقول لك هتشتغل وتكسب دولارات وملايين وانت قاعد في البيت مرتاح بدون اي مجهود، يبقى اقفل الفيديو ده دلوقتي علشان المحتوى ده مش مناسب بالنسبة لك. ازاي تطور نفسك وتكسب فلوس بطرق مختلفة عن التقليدية، لكن في شرط طبعا تعب حضرتك ومجهودك وسهرك، ايمانك بانه المجهود مش بيضيع ابدا. انا عارف ان المصدر الوحيد للنجاح هو انا تعبت على الفيديو ده وذاكرت جامد قوي قبل ما احضرهولك واصورهولك ويطلع بالشكل اللي انت شايفه ده دلوقتي. فكرة مختلفة وجديدة تجذب الانتباه. عملت مجهود كبير جدا علشان اكتب سكريبت مختلف، وكمان قبل ما اقدم محتوى اتعلمت ازاي اصور بشكل كويس ويكون التصوير ده جودته حلوة. اتعلمت كمان المونتاج وازاي احط الفيديو ده بطريقة لطيفة ومختصر ومفيد للمشاهد عشان ما يضيعش وقته. اعمل تعديلات اخيرة على الفيديو قبل ما ينزل، وازاي انشره في حتت كويسة يقدر يوصل لكل الناس. معنى كده يبقى انا تعبت جامد جدا في الحاجة دي، وانا بوصل لك ان انت في اي حاجة لازم هتتعب، واكيد بتعبك مش هيضيع ابدا، والمجهود اللي بتعمله هيوصل في الحاجة وهتلاقي نتيجة مثمرة. أنا نادرة جورج بقدم تجارب حقيقية من واقع حياتي، حاجات جربتها بنفسي ونجحت وفشلت وقمت تاني لحد ما وصلت للنتيجة النهائية، وهي 5 أفكار منهج أقدر أعتمد عليه في زيادة دخلي لأي حاجة أنا بحاول أعملها. وهقول لكم أفكار عملية ومحددة بأرقام واضحة لحد ما توصلوا للنتيجة النهائية، وكل فكرة هتاخد حلقة لوحدها خاصة، لكن الحلقة دي هقول لكم كل عناصر الأفكار ال5 علشان تكون واضحة بالنسبة لكم قدامكم، ونبتدي نفصلهم بعد كده. فلو انت مهتم بالشغل اونلاين وازاي تزود دخلك بطريقة صحيحة وواقعية، ادخل اعمل اشتراك للقناة وفعل الجرس، وما تنساش تقولي في الكومنتات انت متحمس للسلسلة دي ولا لا. اول حاجة وهي الذكاء الاصطناعي غير كل حاجة في حياتنا، ومن اشهر البرامج في الذكاء الاصطناعي الشات جي بي تي والجيميني والديب سيك كشيء اساسي على كل موبايلاتنا وبنستخدمها استخدام يومي. بس السؤال هنا، هل بنستخدمهم بطريقة ذكية ومحترفة، ولا بسألهم نفس الاسئلة اللي كل الناس بتسألها للذكاء الاصطناعي؟ والحاجات المختلفة اللي انا فعلا اتعلمتها ان انا اسأل اسئلة محددة جدا وغير تقليدية. وتاني حاجة ان انا اخد من الذكاء الاصطناعي اكتر من اجابة من اكتر من برنامج واجمعهم كلهم، وابتدي اجمع الاجابات دي واعمل دمج بينها. اطلب منه ان انت عاوز مقالات عن الموضوع ده بلغات كتير مختلفة وحاجات جديدة، وتاخد المشهور فيها والكومن وتجمعه وتقول له انا عاوز حاجة مختصرة اطلع بيها بفكرة جديدة. لان طبيعي اي حد بيبحث على حاجة مش هيبحث عليها بلغات تانية، هيبحث عليها الاول بلغته هو، وده هيتفايرل بشكل اسرع وهتكون الحاجة ملفتة قوي بالنسبة للمشاهد. في اسرار كتير جدا في الذكاء الاصطناعي بتخليك دايما تعمل تريكات بسيطة زي كده تفايرل، والحاجات بتاعتك تكون عليها اقبال كبير قوي. حلقة خاصة عن كل حاجة متعلقة بالذكاء الاصطناعي وتفاصيله. وتاني فكرة هنقدمها في الحلقة التانية هي التصميم، وهي لغة العصر الجديد. الأسرار الأساسية اللي خليت شغلي يظهر لأرض النور، زي صور كتير وإعلانات وسير ذاتية أنا عملتها لنفسي في مختلف المجالات، وأنا بدأت الموضوع ده بدون أي خبرة تماما. وكمان في حلقة في صندوق الوصف عن بداية وتعريف التصميم، ياريت تحضروها. وتالت فكرة في السلسلة هي المونتاج وأهميته في حياتنا. لو أنا عندي شركة أو عندي مشروع أو بقدم منتج أو أي حاجة، لازم أعمل مونتاج بشكل محترف يجذب المشاهد. وبصراحة ال3 برامج اللي أنا كنت بستخدمهم دايما الكاب كات والإنشوت والفين، بس ما كنتش أعرف وأكتشف وأركز في كل الخواص والتأثيرات الموجودة عليهم بشكل مجاني، اللي أنا دايما بستغرب هي إزاي مجانية. وأنا لحد دلوقتي حاسة إن أنا مش مضطرة إن أنا أخد النسخة المدفوعة من أول كاب كات أو إنشوت،
واي استخدام حاجة انا بحتاجها بلاقيها مجانية. ولو محتاجين حلقة خاصة عن المونتاج اكتبولي في الكومنتات ان انتوا عايزين تتعلموا المونتاج بالتفصيل. ورابع فكرة انا نفذتها بشكل امين جدا مع نفسي، وكنت بحول كل قعدتي على السوشيال ميديا 24 ساعة لقعدة شغل بس. ازاي ازود عملائي بشكل مستمر بدون اي اعلانات ممولة. وقريبا جدا انا محضرة سلسلة عن السوشيال ميديا وكل ابليكيشن وتفاصيله وازاي تزود دخلك من خلاله. ولو مهتمين بالسلسلة دي اكتبولي في الكومنتات عايزين سلسلة السوشيال ميديا. ورقم 5 الكورسات وازاي تعلم نفسك وتبدأ من الصفر. ازاي وانت ما عندكش اي خبرة في المجال ده او المشروع اللي انت نفسك تعمله وبتحلم بيه تتعلم كورسات هادفة وبسيطة وقصيرة عشان تنجز وقتك بسرعة من مواقع ومصادر موثوق فيها. وبصراحة انا بنيت نفسي من خلال اليوتيوب، منصة مفيدة ومجانية بتقدم كل حاجة في كل المجالات، بس الذكاء في ان انا ابحث عن الحاجة فعلا من حد موثوق فيه. ان انا لو حسيت ان الشخص ده ملهم في المجال ده، ان حد ناجح في المشروع ده او المجال ده، بتابعه على باقي المنصات، سواء هو بيقدم محتوى على اي منصة اكيد هستفاد منه. قصة واقعية من داخل مصر، المهندس إيهاب احمد توفيق هو استخدم الشات جي بي تي كداعم قوي في السكريبت وتوليد الصور من خلال الميد جورني باستخدام خبرته المعمارية. تقدروا تولدوا صور عن اي حاجة وتكتبوا للذكاء الاصطناعي انا عاوز صورة عن اي حاجة. والمهندس إيهاب احمد توفيق كتب هو عاوز صور عن مصر القديمة الفرعونية، وكان الهدف هو اعادة تصميم مصر الفرعونية القديمة بصورة عصرية حديثة في زماننا الحالي. دمج الكلام ده كسكريبت قوي مع الصور اللي عملها في برنامج الكاب كات كمونتاج ماهر بشكل احترافي ونزله نجاح على السوشيال ميديا. نقدر ان احنا نقدم الفكرة بتاعتنا او نقدم اي اعلان في سياق مضحك او في سياق جذاب. انا يمكن قدرت اعمل نقلة لنفسي من خلال الدمج اللي عملته بين السوشيال ميديا مع الذكاء الاصطناعي مع التصميمات مع المونتاج، من خلال ان انا بقدم الحاجة بتاعتي او الخدمة بتاعتي على السوشيال ميديا وبعمل لها اعلانات بطريقة فايرال توصل للعميل المستهدف. واقدر دلوقتي بعد حصيلة شهرين من المذاكرة والتعب والدمج بين الحاجات ال5 افكار اللي انا قلتها لكم، اقدر اعمل فكرة وهمية من العدم بدون اي رأس مال اسمها ندرة ستوديو. اقدم ريلز فايرال او بوست او كتابة محتوى وسكريبتات مختلفة، واقدر كمان امنتج فيديوهات كتير واي اعلانات لاي شركة بتقدم اي منتج او اي خدمة. اول حاجة بدأت بحلم الطفولة وهو جروب الرحلات اللي وصل ل 3500 متابع في فترة قليلة. وبعد كده اكتشفت ان البيدج بتوصل للناس اسرع، فعملت بيدج مؤخرا ووصلت 1700 متابع في فترة برضو قليلة جدا، غالبا 3 شهور. كمان عملت فكرة مكتب التوظيف والاعلانات على البروفايلات بتاعتي، وده بس بيزود شهرتي ودعم الناس ليا، وانا بقدم ده بشكل مجاني فبيخلي الناس واثقة فيا اكتر. واخيرا يوم 5/5 عملت قناة على اليوتيوب بدأت فيها بداية محتوى بسيط، وكل اسبوع بقدم فيديو واحد يوم الجمعة بالليل. في خلال شهر واحد لقيت 300 متابع ومشاهدات كتير جدا ولايكات وكومنتات. بشكر كل دعمكم على اليوتيوب لانه فعلا فارق معايا قوي. كل سبسكرايب ولايك وكومنت دايما بشكركم عليها، ودايما كده مستمرة بدعمكم ليا. سلسلة بسيطة يا ريت تتابعوني وتشجعوني على بدايتها، واكتبولي في الكومنتات متحمسين للسلسلة كلها ولا لا، وايه اكتر فكرة متحمسين ليها ومنتظرينها الاول. يلا باي، اشوفكم في حلقات تانية.